يسعدنا اليوم أن نستضيف الشاعر من أبناء محافظة شبوة، وتحديدا عسيلان التي بدأت رحلته الشعرية منذ سنوات عديدة. حياة تعلقت قلبه بالكلمات والأبيات الجميلة، وعبر عن مشاعره الصادقة من خلال أشعاره المؤثرة، ومر بالعديد من المحطات الهامة التي أثرت في تشكيله وإبداعاته، وأصبحت له بصمة خاصة في مجال الشعر. شارك في العديد من المسابقات على مستوى الوطن العربي، وحاز أيضا على شهادات تقدير وتكريم عربية. نعم بالفعل، لهكذا نرحب مع بعض بضيفنا المتواجد في استوديو صباحك يا عدن. معنا الشاعر من شبوة عبد الله عبد القادر. أهلا وسهلا فيك. صباح الخير عليك. صباح النور. بداية أشكر قناة عدن المستقلة على هذه الاستضافة الكريمة، ومراسلكم العزيز الأستاذ عبد القادر العنقري في شبوة. أهلا وسهلا. المبدع، وحياكم الله. الله يحييك. نورتنا اليوم بالاستوديو. أخ عبد الله، حابين نتعرف في البداية احنا والسادة المشاهدين عن كيف بدأت هذه الرحلة في عالم الشعر، وكلنا نعرف انه عالم الشعر واسع بشكل كبير. حياكم الله. بداية أنا عبد الله عبد القادر محمد القبالي، من أبناء مديرية عسيلان، طبعا بادية، أرياف احنا. حياتنا يعني عادات وتقاليد، وقريبين من البداوة نوعا ما، فالشعر متوارث عندنا، ولو لم يكن في أسرتك يكون الأسر المقاربة لك. فتأثرت من المجتمع كثير، ولكن بدأ المشوار مع بداية الغربة بعد عام 2011 بعد ما هاجرت من المملكة العربية السعودية. يمكن يكون كم تقريبا كنت؟ عمر 22 21 سنة. متأثر بالغربة، الفراق، سبحان الله يعني بدأت. يا سلام يا سلام. قلت من الأرياف، لكن الأرياف بتولد الكثير والكثير، بتولد فعلا الأشخاص المبدعين بكل الجوانب، وأنت مبدع في جانب الشعر تحديدا. طيب عبد الله، أي نوع من الشعر يعني كويس فيه وبنفس الوقت قريب إلى قلبك؟ يعني أنت بدأت في سن نقدر نقول مبكر. حقيقة بدأت بالشعر الشعبي اللي هو شعرنا في الجنوب. متأثر بالشعراء مثلا الخالدي، ثابت عوض. ثم بعد ما بدأت بالقراءة والاطلاع، وتأثرت بالخليجيين كوني مغترب عندهم إلى نهاية عام 2020. بدأت في الشعر النبطي، أو أجبرتنا المسابقات والمهرجانات الشعرية أن تتجه لذا. أيوة، إذا نوع من الشعر، لأنه أقرب ما يكون إلى الوطن العربي عامة. الشعبي يخص منطقتنا نحن. فالقراءة والاطلاع تجعل الشاعر يعني يسقل موهبته حتى يطورها. يا سلام. جميل جدا. طيب عبد الله، كيف بدأت تطور من نفسك، أو كيف طورت نفسك في مسيرتك الشعرية على مر هذه السنين، وإيش أبرز المحطات اللي ممكن مرر فيها الشاعر عبد الله؟ حقيقة يعني البداية كانت بالشعر الشعبي، فلما رجعت للآية القرآنية اقرأ أمر الله عز وجل للنبي محمد، توجهت إلى القراءة بشكل كبير جدا منذ العام 2013. يمكن إلى اليوم لم أذكر أنه مر يوم أو يومين أو أسبوع من وقتي لم أقرأ فيه قصة أو أتابع فيه برنامج. تابعت برامج الشعر كاملة مع نقد الدكاترة. تابعت الشعر الجاهلي، الشعراء الصعاليك، الشعراء الحديث، العباسي، كل العصور قرأت. شعراء الخليج، الشعر النبطي. أول مراحل بدأت بها المناسبات، الأعراس، يكون فيها عدد من الناس كبير. نعم، نقطة البداية. أيوة كتهنئة، قصيدة تهنئة للعريس. نعم. فعشان الناس يتقبلوني وأتعود على التصوير والبث. بدأت في الإعلام من يمكن عام 2016 17 مع قنوات التحالف في الرياض. بدأت في المهرجانات من عام 2017 مهرجان الجنادرية، ثم تقدمت في العام 2019 شاعر المليون. انتقلت إلى أبو ظبي، بدأت في قناة الغد المشرق، ثم بعض القنوات العربية الأخرى. يا سلام يا سلام. يعني تشبعت بشكل كبير وقرأت كما قلت، يعني أخذت هكذا برامج خاصة. طيب عبد الله، يعني حابين نسمع كذا قصيدة تكون أولية لبرنامجنا. إيش بتسمعنا بالضبط وبعنوان إيش؟ نسمعكم غزل. يقول: شربت وأنا عطشان هالك من ظما، والكاس يتسلى على لمس الشفاه، تقول صاب الكاس دوخه أو عمى، يعطي لها المويه وهو يروي ظماه. يا حظ هذا الكاس مصلوحه بماء، تشرب وهو يشرب وقلبي في رضاه. يا ليتني ذا الكاس عاده ضمضمه في كفها الأيمن،
لقى حضن ودفاه، يخدها الأيسر من الخير أنعمه، شفت الجمال المختفي خلف العباهة، وجد حالي وجد طير بالسماء، صابه فشق الناس في جنحه رماه، لا هو الذي ميت ولا منها احتمى، من تحتها القناص كمل به عشاه، وجد الذي بالشمس يحرقه الحمى، حافي وهالك جوع والهبه تباه، والمن قطع منه صحي بعد الغماء، وهو على حاله وصوته جا صداه، على صغير السن له تكلم، يلعب بعينه سهم في قلبي رماه، لا قد مشى جنبي بنظره سلم، من دون مشعر تلتفت عيني وراه، يخطف عيون الخلق والله أعلم، تقول يسحرهم مثل هذا السواه، جماله الفتان في صدره نما، رمانتين صغار قد فيها الحياة، يا صوب عين اللي بنومه يحلمه، وإذا صحي ما غير فرشه والغطاه. سلام. صح يا سلام. يعطيك الف عافية. عبد الله بالنسبة لأنواع الشعر زي ما ذكرت لك الزميلة أرزاق، أنت الآن قمت بإلقاء قصيدة من قصائد الغزل، ما هو أقرب ممكن نقول أنواع الشعر بالنسبة لعبد الله؟ قبل الزواج كان الغزل صراحة، بس بعد الزواج خلاص الشاعر يصبح مرتبط بإنسانة معينة لها حقوق ويتجنب نوعا ما الغزل. ليش ما يكتبش قصائد غزل لها؟ غزل لها زوجته يعني. حتى ولو كتبها لا يستطيع الشاعر توجيهها إلى مثلا نقول يا ولي في جعل عمري لك فداء، وجعل روحي لك على طول الزمن، والله ان لك وسط قلبي مقعده، واشهد ان قد لك وسط قلبي سكن، يوم شفتك طاب قلبي ثم هدا، في اللقاء طبي في قربك امن، مرحبا بك الف زايد وزوده، عد ما تمطر وما تنسي تشن، صوت ترحيبي يصل لما الحدا من وسط شبوه يصل كل اليمن، يا فرح قلبي وسعده وسعده، يجعل ربي يحفظك طول الزمن. سلام. صح لسانك. يعطيك العافية. يعني الآن ذكرت إنه شعر الغزل ابتعدت عنه بعد ممكن نقول الأزواج، إيش أقرب أنواع الشعر؟ أقرب أنواع في الفترة الشعر الحالية ممكن يكون الوطني بخصوص قضيتنا الجنوبية، وأقرب قصيدة إلى قلبي هي قصيدة الأب ويتلوها الأب الآخر قائدنا ورئيسنا عيدروس الزبيدي. نعم. نسمعها. قلنا له قود السفينة في خضم الموج، لا تخشى الغرق ما دام بسم الله مجريها، اطمن لا تخاف، ما لك وما له السذاجة والعميل المرتزق، واصل مسيرك طالما واحنا معك لاخر مطاف، قضيتك عظمى ونهجك شق ثوب الظلم، شق شعب الجنوب الحر خلفك يملأ الساحة هتاف، احنا معك يا عيدروس اركن وثق، يا من نهاية الاختلاف وصغ الدستور ائتلاف، طفت الأماكن كلها بخلاص واضح كالشفق، في كل محفل عالمي لاقت قضيتنا اعتراف، استبشرت شبوه وصوت الحق يعلى في عتق، الطبل يقرع في عدن ونسمعه في باء الحاف، انت المفوض في قضيتنا، ودق الخصم دق، نسقي المؤيد ما ونسقي المعترض سم الزعاف، الحق لاصحابه يشا من شا ويحنق من حنق، ولا يبيع الحق غير النذل والناس الضعاف، مهما يطول الليل ويغطي المظالم بالغسق، فالصبح يظهر ثم يظهر ما اختفى خلف السجاف، لازم يعود الحق لاصحابه وهم بالحق حق، والسنبلات السبع تحرم على 13 العجاف، ضاع المرق واحنا بجنب القدر نتمنى المرق، واحنا بهولها ليش نصدق على من جاء وطاف، هذا قصيدة صارخة مش فلسفة فوق الورق، الحرف يقدح نار في وجه القوافي، قاف جيتك كتاب وكل ما فيني تباشير وألق، اقرأ مضاميني وعنوني على ظهر الغلاف، أصدق من التعبير قول إنسان لا حد الصدق، لكل ولا منا ومن خالف يقطع من خلاف. يا سلام يا سلام يا سلام، حتى أسلوبك وفن إلقائك لهذه القصيدة بالذات اختلف تماما، يعني جميل جدا عبد الله، والأجمل إنه يعني في شعراء بيكتبوا لكن للأسف ما بيحفظوش، أنت ما شاء الله فن إلقاء وبنفس الوقت بتحفظ أبياتك بتكتبها بنفسك، وهذا شيء جميل جدا وكويس. طيب عبد الله، أنت كما قلت إنه لك مشاركات في دول عدة، مقدمتها هي دول الخليج. نعم. صادفت الكثير والكثير، تعلمت هناك الكثير والكثير. نعم. التقيت بالشعراء الإعلاميين المنشدين وغيرهم. إيش هذا أضاف لك شخصيا؟ يعني إيش اللي نمى في عبد الله عند زيارته لهذه الدول؟ يعني أي مهنة أو موهبة يهبها الله عز وجل للإنسان. نعم. لا تكفي بحد ذاتها. يعني الدكتور لو لم يكون مداوم في مستشفى لما يقوم بعمله. إذا تعلم دكتور أو كان موهوب بالطب وجلس في البيت ما يقوم. من خلال ممارستي أو قراءتي أو جلستي مع الشعراء أو أهل المجال أسقل نفسي. يمكن يكون عندي الحافز من داخل ضعيف،
فلما اجلس مع شاعر يقول لي انت تمام، هذا الشعر انا عارف انه صاحب ظهور. نعم. طيب اساله انا ليش تمام؟ انت طريقتك كذا، اسلوبك كذا. فتنمي، تطور يعطيك ملاحظات صقل، هي تساعدك. كصقل الموهبه، يعني كصقل الحديد لما تسقله نعم. يعني صحيح. تحده يصبح حاد يقطع بسرعه، فتصبح الموهبه قويه توصل الى الناس يا بأسرع. سلام. يا سلام عليك. يا سلام. طيب عبد الله، بالنسبة لمشاركاتك الشعرية على المسابقات في المستوى الخارجي، حابين نتعرف على إحدى هذه المشاركات، تقريبا ذكرت منها شعر المليون. كيف كانت هذه المشاركة بالنسبة لك بالشكل الأساسي؟ كيف كان التحديات ما بين الشعراء، ولأي مرحلة من المراحل وصلت؟ والله يا عزتي، بداية هذا شعر المليون برنامج اعتبر أعلى منصة عربية. نعم. وعندما يقدم له الشاعر لابد أن يكون عنده أول شيء الاتكال بالله سبحانه وتعالى، ثم أن يكون عنده شيء أجمل من غيره. أنت بتقدم على مسابقة يقدم عليها 6000 شاعر. صحيح. فمجرد أنك تجلس على الكرسي أمام 3 دكاترة يقولوا لك صح لسانك أنت مجاز، هذا يعتبر شيء عظيم. فقبل لما أدخل على شاعر المليون أرسلت 5 أبيات للشاعر محمد السكران التميمي السعودي، شاعر مميز. أقول فيها: يا محمد السكران، يسعد لي مساك ويسعد صباحك كل ما طل النهار. الشاعر المغوار متوازن خطاك، قصايدك جزله وفازت بالضمار. ابن الجنوب في أرضك وده القاك قريب من ساجر ومن حول العمار. إذا وصلك العلم في ساعة وجاك ابحث وتلقاني على وضع انتظار. أجيك راعي طيب وطيب نباك، والله يجمنا على هذا المسار. تواصل معي قابلته قال في تسجيل شاعر المليون. قلت له يا أخي أنا شاعر المليون هذا اعتبر منصة كبيرة. قال أنت لها. فسجلت قصيدتي ابتهال الدموع اللي هي تقول: تقاوي يا ضلوع الصبر واحمي قلبي المولوع. أخاف يمل من طول البعاد ويعلن اشداده. تعب يحسب أسابيع السنين أسبوع بعد أسبوع. الطول بعينه المدة وهمه يكبر الزيادة. أنا ذاك السجين اللي بعد عزه لفاها خضوع. ورا جدران همه يشتكي من صوت جلاده. يجول القهر في صدري معه تأتي الهموم جموع. وصدري يرتعش وقلبي يرتعش من هم تنهاده. دموع الشوق تستجدي الوصال وتنحني بخشوع. على باب الرجاوي تبتهل وتمد سجاده. تعالوا شوف صدق العهد في عنق الوفاء مطبوع. تعتقه الاماني في غيابك واصبح قلاده. انا لمشاهدك ضامي، انا للوصل ميت جوع. ذبحني هجرك اللي كل يوم يزيد بعناده. رياح الياس تعصفها اعوذ بالله الى اخره. ولكن تكفينا هذه الابيات صراحه عبد الله، جميل جدا. وبنفس الوقت انه جاءت المشاركه او سبب المشاركه من خلال الشاعر التميمي هذا. نعم. اللي وصلت له القصيده. صحيح. وقال لك انت لها لهذه المشاركه. نعم. العربيه الكبيره وهي صحيح. برنامج شاعر المليون. طيب هل نقدر نقول يعني تقول لنا القصيده التي القيتها امام الدكاتره هناك لجنه حكم في البرنامج كانت بعنوان ايش بالضبط؟ القصيده لا اذكرها بالتحديد، لكن من ضمن القصائد اللي قدمتها قصيده عن الاب. وهذه القصيدة هي أقرب قصيدة إلى قلبي. فتأهلت بها ثم تقدمت بها في مسابقة شاعر شبوة الموسم الثاني في شبوة. يا سلام. السبب كتابتك لقصيدة عن الأب؟ لأنه لولا الله ثم الأب لما أكون أنا في هذا المكان اللي أنا فيه. لولا جهوده 20 أو 21 سنة قبل الهجرة. الأب ربى. كنت جاهل فعلمني، كنت صغير فكبرني، كنت لا أعلم فعلمني. فلما جيت بأكتب عن الوالد كتبت عنه بعنوان كنز المبادئ. هو ذلك الكنز الذي ينتج وأنا في غياب أو حضور. الصاع صاعك وانت هو في الكيل ولا طففه. تلقى الجزاء من جنس ذاك الفعل يأتي لا محال. اطلق عنان الضوء في وجه السنين المكسفة. اذخر من القوة ضعفك في مقابيل الليال. مهما خفيت القبح لازم المرايا تكشفه. بكرة تجي مرآة تكشف فيك قبحك والجمال. الزرع بيدك ذي تحب انك نفسك تقطفه عن قرب ولا بعد بتطعم محاصيل الغلال. عرفت هذا الامر وايضا كل واحد يعرفه مثل الجواب اللي تسابق خطوته طرح السؤال. يا تاج راسي يا ضياء العين لا جيت اوصفه. يا انت وش يعني انا الا ولي فيك اتصال. بذلت لاجلي كل جهدك في الظروف المجحفة. خشونة كفوفك دلالة تسكت أفواه الجدال. على كتوفك شلتني لآخر حدود المعرفة. لولا
جهودك ما نحت الشعر في صدر الهلال. أبي هديتك من بياني كل كلمة مرهفة، يا نور درب الشعر، يا سرعة بديهية سجال الأب. كلمة قول، جملة قول، دانعت الصفة يا سيبويه. أحرجت أستاذي بتفنيد الخصال، كنز المبادئ في شعوري كل يوم استكشفه. يشع فيني من سناء وجهه ضياء في كل حال، دايم يقديني طريق الخير قبل أستوصفه. يأمر وينهى وأنا كلي تواضع وامتثال، أقبل أقدامه وشم العطر فيها وارشفه. وإذا بغى يمشي أقطع له من خدودي نعاله، عانق الدمع بعيوني قبل عينه تذرفه، وأصب صوته في ضما روحي. إذا نادى تعال في زحمة الناس أفهم المطلوب في همس الشفة، كأنما أذني وسط عيني وتسمع وش يقال. يا كثر خوفي أن تفاجئني السنين المؤسفة، وأشوف من تقصير نفسي شيء لا يخطر ببال. كل التعامل دين يبقى عند من يتسلفه، قدم لأبوك اللي تبغى بكرة يسويه العيال. يا سلام، لسانك يعطيك بالفعل قدم لابوك ما بكره تسوي بالفعل كما تدين تدرى. اكيد بالطبع. عبد الله، قصيده جميله جدا، الكلمات فيها مؤثره بشكل عميق لدى كل المستمعين او المشاهدين اللي شاهدونا في حلقتنا لهذا اليوم. صحيح. طيب عبد الله، بالنسبه لخوض مثل هكذا مشاركات، كتابه مثل هكذا ابيات شعريه وقصائد، الى اي مرحله سوف تصل؟ هل سوف تكتفي بهذه المشاركات بهذه القصائد، أم يكون في عندك بعض من كتب الشعر الخاصة بك، دواوين خاصة تكون باسم الشاعر عبد الله وما إلى ذلك؟ أعوذ بالله من كلمة أنا لازلت في بداية البداية. يا سلام على التواضع. إذا لم يكن أنا كنت أتجادل مع نفسي وأقول إذا لم يأتي يوم أدخل مجلس فيذكرني أحد ببيت شعر قلته قبل 10 سنوات قد نسيته، لا أعتبر نفسي شاعر بالشكل الكبير. إذا لم تكن لدي رسالة تصل إلى ملايين البشر وليس في الوطن خارج الوطن، إذا لم أستطع نقل مواجع شعبي وآلامه ونجاحه وتاريخه بالشعر بشكل موجز ورسالة سامية، فلذلك عاد احنا في بداية المشوار. هناك سيكون إن شاء الله نوصل إلى منصات عربية كبيرة، وستكون هناك دواوين شعرية، وإن شاء الله بإذن الله سيكون لنا. والتواصل الاجتماعي هو أختصر علينا أمور كثيرة، لكن لم يغطي مكان الإعلام. يعني أنا باجي من شبوة لعدن عشان الإعلام، لأن لا زالت قنوات الإعلام لها ثقلها، وقناة مثل عدن المستقلة بنجاحها في الجنوب خاصة وفي الوطن العربي عامة تجعلني أكون يعني في أعلى مراتب الفخر أني ألقي هذه القصائد التي قد سبق أو لم يسبق أني ألقيها. بالفعل ونورت العاصمة عدن بكل تأكيد عبد الله، يعني ابن شبوة هاجس وليد المواقف بنفس الوقت. طيب لو نتحدث عن، يعني أنت قلت أنا لسه في بداية البدايات، يعني وده بمرش 10 سنوات، وأحد ذكرنا بقصيدة قلتها قبل هذه السنوات ما بكونش أو ما بعتبرش نفسي شاعر. صحيح. نقطة جميلة جدا وذهبية بنفس الوقت. طيب ما الذي يميز الشاعر عبد الله عبد القادر عن بقية الشعراء اللي بنفس سنك؟ برضو كثير من الشباب ما شاء الله يعني حابين الشعر وبيكتبوا ويحاولوا بقدر المستطاع توسيع دائرتهم يعني الشعرية. ما الذي يميزك أنت عن بقية هؤلاء الأشخاص؟ توكلي على الله سبحانه وتعالى، إصراري للوصول، حبي للظهور. أذكر في بداياتي كنت أسافر من محافظة حفر الباطن شمال السعودية إلى الرياض، وأتكلف بالسفر عشان أحضر حفل وأقدم قصيدة يشوفون الناس. حبي للظهور، إصراري للنجاح، بحثي عن الأفضل وأكون أفضل منه، ثقتي بنفسي. جميل. يعني أنا لما أقدم لكم الآن القصيدة أقدمها وأنا فخور بها وبما قدمته، لأن هذا الشيء علمني الله وأنا أعطي ما عندي. أحاول إني أكون أفضل، ومع الأيام إن شاء الله بنكون أفضل، ولكن حبي للظهور هو يعني صراحة يمكن فضلني عن غيري. بالفعل. جميل جدا. وطبعا هذا الشيء ليس فقط فخر لنفسك عبد الله، إنما فخر لجنوبنا بكافة محافظاته، إنه لدينا مثل هكذا أبناء في الجنوب يقومون بإلقاء الشعر والقصائد بهذه الطريقة، وليس فقط على المستوى المحلي إنما على المستوى العربي بالشكل الكامل. طيب بالنسبة لكتابتك لهذه القصائد أو كتابتك للأبيات الشعرية بالشكل العام، دائما ما ينتظر الشاعر قدوم الهاجس لديه عشان يبدأ يكتب بالشكل الكامل. ما هي الطقوس الذي يقوم بها عبد الله لكتابة قصيدة معينة؟ هل لك طقوس معينة، أوقات معينة، أو في أي وقت من الممكن أنك تكتب أي قصيدة؟ بفضل الله عز وجل ليس عندي أي طقوس.
يعني بحكم أني جاي إلى عاصمة الجنوب وإلى قناة الشعب الجنوبي، يعني في سيارة مزدحمين ركاب، فطبعا أنا ما أقرأ القصائد إلا التي كتبتها مباشرة. فتخيلي يعني أنا مع ركاب وفي سيارة وزحمة وكتبت هذه القصيدة. وانت جاي على عدن ليس صح؟ ليس أنا متجه على عدن، ليس لي طقوس معينة. يمكن يكون الإحساس والهاجس هو كفي أو المواقف. قال المولى عيبورنا من هاجس يسوق القصيد، بنظمها وبنقل بها صورة واضحة للبعيد، وابداها بذكر الولي سبحانه إله العبيد، خالق كل شيء مالكه الرب العظيم الشديد، يعطي الملك من هو يشاء، يفعل كل ما هو يريد، يعلم حالنا كلنا مجري الدم وسط الوريد، واثنيها بذكر النبي الهدي القويم الرشيد، سيد الخلق آخر نبي ذكره زين لازم نعيد. بعد الآن يا هاجسي انضمها وراسي عنيد، في حقي وفي واجبي والصيد الهابان صيد، لي دولة عظيمة هنا تكسر كل خصم بليد، تحرس أمن كل الوطن، والقايد أساسه زبيد بالقاسم زبيدي أسد، والفارس بعزمها حديد، وارضي عاصمتنا عدن أرض العز موطن سعيد، تاريخي ومجدي بها في الماضي وديه جديد، هي أم المدن كلها تستاهل بيوت النشيد، عاش الشعب هذا عظيم شعب الحرية والمجيد، دولة شعبنا والجنوب فيها كل شاجع وجيد، والله لو فيننا جميع دون الحد لازم نعيد. يا سلام، هذا مجرد فقط كم يعني ساعة لوصولك إلى العاصمة عدن، ويا سلام خرجت بهذه القصيدة يا عبد الله صراحة. طيب بشكل عام يعني أنت بتعرف إنه الشعر من أقدم الفنون الجميلة بكذا شيء، وبنفس الوقت أنت الآن بتحمل سلاح. الشعر لحاله هو بمثابة جبهة، وبتعرف إنه القصائد الشعرية بتخلق الحماس لدى المقاتلين للقوات صحيح. يعني المسلحة بشكل عام، وأغلب القصائد التي نالت النجاح الكبير هي القصائد الثورية نوعا ما. طيب هل نقدر نقول عبد الله كتب قصيدة إلى جانب القصيدة التي كانت بالفعل بعنوان فخامة الرئيس عيدروس، هل هناك في قصيدة أخرى ثورية؟ في قصائد كثيرة ولكن ما أتذكرها. في قصيدة في اللواء الخامس طبعا دفاع شبوة، هذا اللواء وبكل فخر أفتخر أني أنتمي له، جندي من جنوده، وداومت فترة في الجبهة في حدود الجبهة مرخى العليا مع البيضاء، وأحيي هذا اللواء وكل ألوية دفاع شبه، واللواء هذا أخصه والقائد العميد أحمد محمد الحارثي، ولي عدة قصائد فيهم لكن ما أتذكر منها أبيات. ما دام أبو ماشي قلق يا مرخى العليا ولا خوف، ما دام أبو ثاني يدير شؤونها مدفع ودبابه وآلي كلاشنكوف، وابطال في الجبهة معها يحمونها في تبت قوة وفي تبت الجوف، على الوطن تمسي حروس عيونها إلى آخرها. طويلة القصيدة ولكن الوقت. يا سلام بالفعل. لا جميل صراحة، يعني أشبعتنا بالقصائد والكتابات الجميلة، وهذا دليل على أنه إن شاء الله مستقبل في انتظارك فيما يخص يعني الشعر بشكل عام. طيب قلت أنه المواقع التواصل الاجتماعي هي يعني بتغطي نص الغرض أو نص الهدف لأي شاعر كان. طيب ما الذي يحتاجه أيضا عبد الله علشان يعني يكون قاعدة جماهيرية أكبر؟ قليل من الوقت. يعني أنا كنت لا أهتم بالتواصل الاجتماعي، وكان أخوي الكبير الله يحفظه نايف دائما ما يصر قال هذه يعني تعتبر نص الشاشة. نعم. حاليا يا أخي الناس 90% جوالات و10% تلفزيون. فكانت عندي قصة مع زبونة سعودية قبل 10 سنوات، قال انشرها، القصة دي جميلة وموقفها وقصيدة انشرها، فنشرتها. تفاجأت خلال أيام أن شالوها المشاهير، فوصلت إلى 3 مليون مشاهد في التيك توك، مليون في السناب. فاهتميت بالتواصل الاجتماعي وعرفت أنه يوصل هذه القصة باختصار. أن البنت يعني صار سوء تفاهم، فرمت كلمة أن أنا بأشتريك وأشتري المحل، يعني الله يستر عليها. قلت يا بنتي اللي عند أبوش الملايين لا تحسبين المال بيشترينا، يا بنت لو عشنا على الطيب واللين ما همنا لو قل ما في يدينا، يا بنت لا تقهرين المزايين وانتي على ما شفت ما فيك زينة، اقسم برب البيت والناس والتيل لولا ظروف الوقت عور علينا ما كان شفتيني هنا في الدكاكين ابيع واشري ضمن ذل بايعينا، اقولها بالصدق ما حن بخافين الكاسبين الطيب هم كاسبينا، يا ما سرينا في ليالي مضوين وعلومنا نعطي كثر ما يجينا، وظروفنا غبرة نصبر على الشين مع دين الوقت له يشينا، والدين يسهرنا إذا نذكر الدين ندعي إله الكون في رد دينا. وسلامتكم، هي طويلة شوي. وعليكم السلام بالفعل. الف عافية، صح لسانك.
يا عبد الله طبعا مع الأسف وصلنا معك لختام فقرتنا لهذا اليوم. إذا حاب فيها تضيف كلمتك الأخيرة، إحدى القصائد الختامية، تفضل. مشتاق لك شوق تعدى كل شوق، اي والله ان القلب مشتاق انت الحلا والفن والطيب والذوق، وانت عسل اصلي وطيب وينذاق، فرقاك توجع قلب ضايق ومحروق، ولقياك طب القلب لو قلبنا ضاق، سولف وريحني بهرجك ومنطوق، والرمش يذبحني على تاكل احداق، شوفني من الفرقة موجع وبيعوق، وبعدكم يا زين ما عاد نضايق. يا سلام، نورت بوجودك معنا في البرنامج عبد الله. كل الشكر لك وكل التوفيق ان شاء الله لك، ولنا لقاءات قادمه، ونتمنى لك ان شاء الله يعني اوقات سعيده تقضيها هنا عندنا في العاصمه عدن. شكرا جزيلا لك.